Maintenant, l'autre sujet, parce que l'annonce sur Facebook, والله j'ai oublié ce que j'ai mis. La révolution par ricochet. هي الموضوع الثاني. La révolution par ricochet. الثورة مزرعة اللي تخرج من الزرع. علاش قلت la révolution par ricochet؟ كاين ناس اصدقاء يعني مساكن dégoûtés، يعني قال لك ما كانش حل. لا لا، كاين حل. الشعب ما حبش يتهيكل، d'accord. الشعب كون يقول تنحاو كاع وكذا يديوه، واحد يديوه رشاد، واحد يديوه ماك، دركا. بصح كاينه حاجة، النظام قال لك معليش تصرى الثورة نتاع الجوع، la révolte de la famine، نسيطروا عليها. هنا نجي واش نقول للشعب انا، la révolution par ricochet ما تخرجش باش تغير النظام، ما تخرجش، ne sortez pas pour changer le système politique. Sortez pour le pain, pour زيت, pour سميد, pour l'éducation. اخرجوا مطالب معيشيه. بصح ما تحبسوش. النظام واش راح يدير لما تكون المطالب المعيشية قوية برا في الميدان؟ باه يسكتكم واش راح يدير؟ راح يدير انفتاح سياسي. هنا ايها الشعب تستغل الفرصة انت وتخلق السياسة تاعك. يفتح المجال السياسي. هنا le système néocolonial il est piégé. الشعب ناض على الخبز، نحرق الدنيا على الخبز، ونحرق الدنيا على السميد وعلى السبيطار وعلى القراية تاع الاولاد. نوضوا على مشاكل اجتماعية. Soulevez-vous pour des problèmes sociaux, pas politiques. Ce qu'on appelle la révolution par ricochet. بصح n'arrêtez pas vos soulèvements حتى يكون un changement politique, parce que vos problèmes, la solution تاعهم elle est politique. المشاكل المجتمعاتيه المعيشية الحل نتاعها سياسي. Donc انا ما نقولكش نحيو السياسة، خليو تبون شنقريحه بلا ربكم تجيبوا الخبز والزيت والسميد وتنحيو les écoles privées وترجعوا les écoles تاع ولد الفقير كيما ولد الغني، et cetera et cetera et cetera et cetera. On demande yes, laissez les soucis à ceux qui gouvernent, ne les prenez pas pour vous. On s'en fiche. On réclame pas le départ des gouvernants. Non, mais les soucis que le peuple il a, il n'a pas à se les accaparer. Exactement. Les laisser à ceux qui gouvernent. طيشهم عليهم et ne t'arrête pas. Exact. Je suis d'accord avec toi. Voilà. هذه هي la révolution par ricochet. يعني قال الحراك وتتنحى وكاع وكذا ويجيو البوليسيه ويديوك وامن الدولة و condamné وانت قص رئيس. لا لا سيدي، جيب لي رب الخبز، انا برا نعيط جيب لي الخبز، واحد جيب لي الزيت، واحد انا بني لازم يقرا في l'école publique كيما l'école privée، واحد انا ما نسلكش les cours لوليدي، c'est fini. مطالب اجتماعية العالم بكل يفهمهم. بصح المطالب الاجتماعية جاية من مشاكل اجتماعيه، والمشاكل الاجتماعية الاصل نتاعها مشكل سياسي، un problème politique. Les problèmes sociaux économiques proviennent systématiquement d'une mauvaise gestion du politique, donc d'un problème politique. Ce qu'on appelle la révolution par ricochet. في الحالة هذه تقدروا تخلقوا نوع من الفوضى العارمة في الجزائر اللي تخلي النظام هذا يتخلخل، بصح ما تحبسوش. وكي يتخلخل هنا قال ما راكش قادر تسيطر، حتى من الخارج اللي مساندينه يقول له ما راكش قادر تسيطر هنا، بصح لازم تبرز تيارات سياسية اللي قادرة تسيطر. ونقول لكم حاجه، لا خيرتوا التيار الاسلامي احفروا قبر، ادخلوا فيه ربو وحطوا الشاهد نتاعكم عمر بن عمر من تت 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 القبر، يعني من كرش مو القبر. Attention ايها الشعب الجزائري. ها سنة واحد ي poser les questions، قال لي واش بينك وبين طاهري تاع ميلانو خو؟ شكون طاهري تاع ميلانو؟ شوفوا يا جماعة، أنا ما بيني وبين حتى واحد حتى حاجة. أنا حتى كي نهضر على زيطوط با الآخرين نحقرهم carrément باش نتفاهموا، والله نهضر على عبود هشام ولا عبدو سمار، نهضر على les déclarations politiques، على الانتماءات السياسية، على كذا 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 كذا، parce que c'est des gens اللي عندهم un poids على الرأي العام. Mais شكون طاهري هذا؟ باكاتي باكاتي غير supprimer ال message تاعك هذا، sinon انا ن supprimer ك، parce que هضر لي حاجة normale، حاجة تفيدنا. قول لي واش بيني وبين ريبيكا تاني، ولا بين je sais pas شكون انايا. مع كل احتراماتي لريبيكا، تكون راجل ولا مراة ولا ce que vous voulez، نحترمها في شغلها. Mais On n'a rien contre les gens, Lies. On n'a rien du tout. Ni Non, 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 parce que le gars, il monte des trucs, واش بينك وبين، واش بينك وبين، واش بيني وبين، واش بيني اصلا. Exactement. Merci احمد. On dit notre avis sur les politiques qu'ils font, c'est tout. والكذب تاعهم نقولوا لكم كذب. Point final. On n'a rien contre la personne. Exactement. Il fait ce qu'il veut.